فيها الرجال وغيبقاو فيها الرجال وغادي تستمر الحياه. نتمناو ليه هو حظ سعيد، واخا حتى الاختيار ديال الوصل مشي تلعب غير اسيا، تقدر تلعب فيه غير ماتش ولا جوج ومشى. زنيتي بغى يمشي لاسيا، يمشي للوصل فهمتني. قبل مالو هذا راديو مارس. قال لك زنيتي ما بغى يخرج من الرجاء ويمشي للوصل. غيمشي في حالاته زنيتي صافي. شارك العام mais bon هذاك الاختيار ديالو، الله يسهل عليه، نتمناو ليه الخير ان شاء الله. ولكن راه وليتي كتشير عليه بالثلاجه كتماركا صاحبي. والله الا لعب ماتش الاخر، لعبت ماتش مزيان ماشي الاخر هذيك اللي زعما en général هاد la saison هادي، راه الا كانت الرجاء في هاد ال niveau هذا راه واحد 40% و 30% شي بيوتا عليه، فهمتيني. شي بيوتا كانوا كيتماركاو عليه، راه هو واحد الوقيته ولاو كيشيروا عليه من بعيد، فهمتي، وكتخشى. شوف هو كقول انا ضد الدفاع عندنا متقوب صح. لا دابا هي متفق معك، ولكن كاينين دابا ها هو الدفاع، ولكن الكره ملي كتيرا برا ال carré وكتماركا المشكل ماشي ديال الدفاع، فهمتيني. هاد الدفاع تقدر تقول لي في ال pénétration في ال marquage ولكن ملي كتكون مثلا في واحد 30 متر بعيد 28 متر وكتيري كره وكتماركا راه صافي، فهمتيني. surtout ملي كتكون في داك ال half space ما بين ال défense وما بين ال milieu، هذيك البلاصة ما يمكنش ال défenseur يطلع عندك حتى تما كاينه، فهمتي. شوف دابا مثلا انا متفق معاك، ولكن انت ك défenseur ياك ما تخليش داك ال half space ده هو غيقدر يتيري فيه كره مجهده. ولكن راه قلت لك ما كتمشيش مجهده، راه ماشي فالفيردي عاوتاني اللي كيتيري، وفهمني. كون كان فالفيردي هو اللي كيتيري. رجعنا البيوت، ماشي ديما كاع البيوت كيتماركو. ما قلتش انا ديما، قلت انا واحد 40%، انا ما قلتش ديما هي في 100%، وراه 20 راه c'est grave، راه 20 c'est grave، حيت ال gardien في ذاك ال niveau في الرجاء اللي كتقول لي انا العام اللي فات ما خسروا حتى ماتش، هاد العام يعني عام راه ماشي دوزو عامين 3 سنين كذا. واخا نقدر نقول لك المنظومة ما هياش، نقدر نقول لك المدرب ما هواش، ولكن ك gardien، حيت ال gardien ما كنجوجيوش بحال ال défenseur، حيت ال défenseur ولكن دابا normalement دابا انت ماشي واعر ال gardien، ال gardien دابا داك كيبان لك الحرار deuxième goal كيبان لك دابا هذاك الجول هذاك. لا دابا شوف دابا ما كنكومباروش، دابا نشرح واحد الحاجة، راه ما يمكنش justifier ليا الضعف ديال واحد حيت كاين واحد اخر ضعف منه في ضعف هو ضعيف، هو ما ضعيف، لا هو ضعيف دابا ضعيف، لا ما ضعيف، ماشي دابا ضعيف، نتكلم على دابا نستقبل دابا انا غير هادي عام ما كندويش على العام اللي فات دابا ماشي في la forme ديالو، voilà ماشي في la forme هي ضعيف، ماشي في la forme هي ضعيف. بحال دابا تشواميني كي كان واحد الوقيته في الريال كان هربان، دابا كنقول عليه ضعيف حيت ماشي في la forme tout simplement. تشواميني كان كيلعب six، كانش كيلعب دابا هادشي قلت لك، هو اللعابه اللي كيكونوا لداخل كنقدروا نجوجيوهم على حساب ال poste ديالهم، تبدل ال poste بدلات، ولكن gardien راه باقي في الشبكة ديالو ما تبدلش عليه شي حاجة. du coup ملي كتيري عليه كره من بعيد وكتماركا بديك الطريقة وماشي الاولى ماشي الثانية ماشي الثالثة، donc كنقولوا عليه ضعيف هذا العام. هذا العام ضعيف، هذا العام راه ماشي في la forme. المهم يمكن الرجاء شعلات في واحد الوقت اللي كيف قلتي انت خاص العقلاء وخاص الناس الكبار الرجاء يجمعوا. يمكن الشامبيونز ليغ هي اللي كانت بحال قلتي كانت شاده بحال مغطيه على هذا الشيء. باقي ماتش، باقي امل، واخا امل ما صعيب شوية. à ton avis نتايا شنو اللي خلى الرجاء توصل لهذا ال niveau؟ مسيرين، مكتب المسير شنو لم نطلح يعني مسيرين جايبين لك سابينتو مثلا، مازال تا روزمير الاول ما سابينتو صاحبي كارثة، مدرب كارثة. دابا عطيني زعما دابا انا باش كتجيني سابينتو يعني من بزاف ديال الحوايج، هو مثلا واحد la cause بزاف ديال les causes، ولكن هادشي هذاك هو l'effet ديال les dominos. ولكن ملي كترجع لديك شكون اللي جاب سابينتو، غنقول لك عاوتاني شكون اللي خلى المدرب الاخر يمشي، وشكون الجناني، شكون خلى الجناني بعد الجناني. لا من غير الجناني، قبل الجناني المدرب ديال العام اللي فات ولا لا مشات سميتو الاخر هذاك مشات لي سميتو زيمباور. زيمباور اخويا مدرب مزيان، مشى بحالاته. علاش مشى؟ هو بغى يمشي. ولكن انت كون كنتي درتي، ها كون درتي ليه clause. لا اخويا، بسبب هذا. ماشي هالا، راه شكون اللي سنا مع ديك ال contrat؟ سنا معاه بودريقه. بودريقه، بودريقه اللي سنا معاه، بودريقه اللي سنا معاه، بودريقه اصلا اللي جابو، بودريقه اللي كنصبر عليه دوك ثلاثة الماتشات اللي عقلتي في الاول باش كان تيتعادلوا وكذا، و après عاد. voilà، عاد حتى ال saison الثانية راه حتى دابا انا نقول واحد الحاجه. عاد بدات الراجل، بدات الراجل نيش كيما ما عرفتش على منين فاش. voilà، donc انا ما بداوش زعما top، راه بداو. donc انا غادي نقول لك واحد الحاجة اللي بنادم ما عرفتش، انا نقدر نجي contre le courant. واحد الحاجه، انا بالنسبة لي ان هاد l'échec هذا واحد النسبة كبيرة منه راجعه لبودريقه، بغيتي ولا كرهتي. علاش؟ حيت بودريقه الى عقلتي بدينا la saison مزيان، كان دار des recrutements مزيان، كان هو اللي حافظ على ذاك الاستقرار وكذا. ولكن فوقاش القضية بدات كديغرادا؟ منين مشى لكندا. ملي كان مشى لكندا، ها ملي كان مشى لكندا ولا ديك الساعات رئيس بال télétravail، يعني فهمتيني، رئيس à distance ديك الساعات، voilà، بسكايب ديك الساعات. انا بالنسبة ليا واللي كان زعما كان باين وبنادم كيغمض عليه عينو، علاش؟ على ود غير هاد les résultats كانوا مزيانين، كلشي ملهي مع البطولة هذا. ولكن ديك الساعات باش كتقول لي ان الرئيس حد ديك الساعات راك عارف انت déjà ال style ديال بودريقه، راك عارف انه بحال نقول لك بحال شكل بودريقه داير بحال شكل نصيري، داك ال one man، فهمتيني، واحد في كلشي، ما كاينش ديك voilà. ماشي بحال شكل نقول لك الفتح دابا، الفتح مثلا الفوز كيكون مثلا واخا كاين الرئيس، ولكن ماشي الرئيس هو اللي كيقرر كلشي. كتلقى عندهم واحد l'hiérarchie بزاف، عندهم واحد الجمع عام، عندهم هذا كيتكلف بهادي وهذا بهذا، وعندهم واحد اللجنة رياضية هي اللي كتكلف بال recrutement، يقدر الرئيس كاع ما يهضرش، alors que بودريقه هو اللي كيقول لهم جيبوا لي هذا وديو هذا، فهمتيني. donc ملي كيكون واحد اللي كيتحكم في الفرقة بعيد، bon حنا ما ندخلوش في les raisons X ولا Y علاش هو تما كاينه وكذا، المهم اللي قالوا مريض الله يشافيه. donc ملي كتكون مريض وهذا automatiquement راه كي بحال واحد الجبل كتبدا كيبدا يتجمع، فهمتيني، كيبدا يتجمع كاع المشاكل كيبقاو غاديين. وحنا شنو كنديروا؟ بحال كندرقوهم كندرقوهم ندرقوهم ندرقوهم ندرقوهم. راه ديك الساعات كما كنقول لك كنغمضوا عينينا على بزاف ديال المشاكل وكنبقاو ملهيين غير بالنتائج. انا بالنسبة لي كرئيس واحد اللي كيخمم في الفرقة و bien sûr عنده تيفكر ديما في ال long terme، حيت دابا الفرق بيني وبينه، علاش انا ماشي رئيس ديال الرجاء هو رئيس ديال الرجاء؟ حيت هو minimum كتكون عنده واحد ال vision ديال 5 سنين، هذه قليله، كيعرف في 5 سنين شنو غادي يدير. ما كاين ماشي حيت انايا اللي غادي جيت نشد الرجاء غادي نقول لك الماتش الجاي واش غادي نربحوا ولا غادي نخسروا، زعما هنا لا مشيت معاك بعيدا ندير معاك شهر، فهمتيني. donc داكشي علاش انا suis déjà contre هذوك الرؤساء اللي تيبدا يقول لك ما كاينش فلوس كذا كذا. علاش شديت الرجاء منين ما عارفش منين تجيب الفلوس؟ sinon اي واحد يقدر يشدها. Donc ملي كيكون واحد الرئيس كيشوف الفرقة غادا مزيان والمدرب وراه 70% ديال ال succès، ما كانش اللعابه اكثر ما كان ديال المدرب. هاد شفنا شحال من لعاب كان ميت، منين جا زيمباور vraiment ولاو كاع اللعابه هربانين، فهمتيني. من نعطيك اخر ابسط مثال هو بوزوق. بوزوق العام اللي قبل منه ماشي هو العام ديال زيمباور، فهمتيني، فهمتي، voilà. ها انت دابا نعطيك انا على سبيل المثال، نعطيك النفاتي باش مشى من الفار وجا هذا النفاتي ما كانش بداك المستوى، وشوف مع الرجاء راه تقريبا شحال من ماتش احتاجينا même contre الوداد باش ماركا وكذا. donc كاينين كنقول لك كاينين يعني واحد الفضل كبير كيجي على زيمباور. du coup انت كتشوف الا كنت رئيس و vraiment كتفكر في ال long terme وكذا، عندك واحد vision long terme، اول حاجة غادي دير هي غادي تجدد لهذاك اللي هو بسببه عندك واحد ال succès، ماشي غادي نخليه تا تسالي ال saison. حيت انا تبعت انا هاد القضية ديال زيمباور من A تال X. شنو قال لك؟ خلا تا مشى العطله، مشى congé، وبداو كيقولوا لي واش غادي ترجع ولا ما غاديش ترجع. ديك الساعات هو ما عنده حتى clause، سالات ال contrat ديالو. ما جدد ما حتى حاجة. Du coup وليتي كتخليه، حنا راه عارفين ابسط حاجة هما زعما ابسط حاجة يزيدوه غير 1000 درهم فوق داكشي اللي كيعطيوك، اللي كتعطيه نتايا غادي يمشي. حيت مدرب اللي خارج من واحد الفرقة اللي ما خسر حتى ماتش راه صعيب يرجع ليها، بحال كزيدان، حيت كيقول انا نقدر نجي غير نخسر ماتش واحد، بدا يقول لك بدا كيشوتي ما بقاش نفس ال niveau. فهمتي شنو بوصل لك؟ donc ما يخلي داك المدرب غيبغي يخلي داك voilà voilà لا عساك لا زادوه. Du coup automatiquement خلاو المدرب يمشي. ديك الساعات كانوا مازال ما داروش الجمع، كان باقي بودريقه اللي شاد فينا بودريقه، انا جاي انا جاي انا جاي، شوية حكا انا دفعت الاستقالة، شوية غادي تجي غادي تجي واحد شنو سميتو par intérim، داك سميتو شنو يقولوا ليه داك، المهم ماشي احتياطيه، المهم شنو كيقولوا ليه هذاك، نائبه ولا شي، المهم فهمتي par intérim، يعني en attendant يجي رئيس. جات واحد اللجنة اللي كيبداو كيرونوا. Donc هذاك هو l'effet domino، هو ديال انك حاجة وحده عطاتنا بزاف ديال الحوايج من بعد. Du coup بنادم تيقول لك بطريقة احسن رئيس كذا كذا كذا، ولكن ما نتفكروش غير الزوين، نتفكروا حتى الخايب. و parmi الحوايج اللي خلاو الراجا توصل لهذا هو هذاك ديك la gestion المخربقه اللي كانت في الاخر ديال la saison، بغينا ولا كرهنا. انا عارف رئيس مريض الله يشافيه، ما كاينش il est pas disponible باش يجاري الفرقة، خاصو يحط ديك الساعة la démission ديالو ولا يمشي ويحطو شي رئيس تما كاينه اللي يقدر هو يجري en attendant يرجع. حيت انت كرئيس راه تمشي وتجي، ولكن الرجاء كتبقى وحده. انت حنا هذيك الفرقة ماشي في السمية ديال الرئيس، ماشي ديالو. Du coup الى كان غير شوية 1% ما يكونش disponible للرجاء خاصو يمشي، وديك الساعات يجي رئيس اللي يقدر بها. Mais ملي كتولي حتى شنو المشكل اللي ولا مشى الرئيس، جات واحد اللجنة اللي ما تقدر تسني على حتى ورقة، les signatures كاملين كيسنيهم غير بطريقة، مازال ما جابوش رئيس جديد اللي تا هو يقدر يسيني، ولاو كان جاهم المنع ما يقدروش يغوكروتيو، بقاو حتى لاخر نهار في الميركاتو باش حيدوا المنع. ديك الساعات كتقول لي انا فين هو recrutement؟ الفرق الكبار كلهم غوكروتاو. شو les FAR دابا، شوف ال squad اللي عند les FAR، شوف الوداد باش شو الوداد مازال وكاملين باش جاهم ايتمنى بركان لا بركان la gestion ديالها. انا دابا كنعطيك فراق زعما فراقي اللي كانوا كيتنافسوا مع الراجل العام اللي فات، يعني هما الجيش والوداد. لا الوداد ما كانش، الوداد غير حيت كان مشى المهم كان مشى النصيري وكذا، ما هي العوامات اللي قبل منهم وكذا، وهذا ما كانش بركان هي زعما ال concurrent ديال كانت الراجل الوداد وكانت الجيش، فهمتيني؟ هادو هما زعما هادو هما الثلاثة، فهمتيني؟ Du coup ملي كتقول لي انا كنقول لك هاد الفراقي هادو باش يحافظوا على ديك la continuité ديالهم. شوف الوداد عام واحد مشى الرئيس، طق جا رئيس واحد اخر تلونسات الوداد. جا الجيش بقاو غاديين في ذاك ال niveau، مع وصل الميركاتو ريكروتاو قلعوا عاوتاني. دابا سير قول لي ضرب سير تربح دابا الجيش، سميك راجل سير ربحها، ربح الجيش دابا باش تربحها بالدعاء. الرجاء ما تربحهاش، ولكن لا كان tant que رجاوي، لا ما كنقول انا tant que رجاوي، ما كنقولكش انايا بركان. واش عارف ال squad اللي عند بركان؟ بركان راه هاد ال squad مفرقع. انا كندوي كان على ال squad ديال كراجا، راجا دابا لكن العام اللي فات كنت تقدر تربح دابا حتى السوالم اصاحبي ما تربح حتى واحد. دابا الراجا غضارب لك كمان السوالم شكوديم وتمحن الراجا اصاحبي. انت فهمتي داكشي علاش انايا كنقول داكشي علاش انا قلت لك انه parmi الحوايج اللي خلاونا نشيتيو هما هاد القضية هادي ديال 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 هذا ديال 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 قولي عليه ديال بودريقه. وعاد مراجع علاش الجناني اصلا يمشي يقلع مزيان، علاش حيدوا الجناني؟ هذا المشكل الكبير ديال الجناني، انا ما فهمتوش انا ديال الجناني علاش مشى للجناني. انت عندك مدرب ديال طنجه صاحبي، عنده اللعابه زعما مع احتراماتي لكاع اللعابه، ولكن عنده اللعابه ديال الهوات، وشوف كي مقلع بهم مع طنجه. طنجه راه هزه من واش كنقول لك، طلع 12 مارس 11 دابا عندنا هذا او quand même. بعدا دابا شفت الكوديم، والله حتى الكوديم الا واقفة الكوديم. لا هادو كاملين مدربين مغاربة، علاش عندنا هذيك العقدة ديال الاجنبي؟ لا خاص يشدنا واحد من الالمان ولا يشدنا واحد من هولندا. واش السوالم شاد من الحيمر، والجديده شاد مع عبوب، الجديدة والسوالم دابا الجديدة سلخونا بزكريا عبوب شاد، عندهم زكريا عبوب. حنا عندهم فرقه، فهمتي، فرقه عادية، ماشي شي حاجة، فرقه عادية عادية جدا. الاخرين عندهم تا هما السوالم، عندهم الحيمر تا هو شادهم. مش انا مدربين مغاربة مفرقعين كتخليهم كتجيب الاجنبي، زعما اجنبي غيز اجنبي كيضيع كفلوس. داكشي اللي كاين. donc حنا فوقاش ها هو مكوينه اش دار مع الوداد؟ ما دار حتى خريق. مكوينه راه مدرب متوزع. انا جاني مكوينه اكبر قالب خداش الوداد هو مكوينه. انا بالنسبة ليا كاين بزاف الوداد بلاتي مع من دات ال Champions League؟ داتو مع طوشاك، داتو مع بنزرشي، ياك داتو مع الركراكي والاخر وديك الساعة نسميك راجل سير ربح الوداد. الاخر ضرب لي الاهلي في ال finale سميتو بن شرقي، سميتو داك المدرب اللي كان عنده في 2017، ما بن شرقي نسيت كيبدا با مشات لي سميتو. المدرب ديال من كان درب الاردن وصل بها عموتة والركراكي. يلا انت شوف مدربين ديال مغاربة اصاحبي. ودابا شوف جريندو وسير دابا جريندو شوف اصاحبي الفرقة اللي شاده اصاحبي. عبد الصادق النيت، شي عبد الصادق والله الا خاصو الفرصة. هاد عبد الصادق اللي شادهم دابا خاصو هاد شوية الوقت غتشوفوا مدرب مزيان. فيه خاصو يحيد بنادم اللي كيدير عليه l'influence، خاصو يلعب عقلاني، يشوف خاصو غنقول لك واحد الحاجة الزوينة اللي كانت في بودريقه وكنحترموا عليها، لا exactement كيخلي اللعابه بزاف منهم يحترموا المدرب ديالها. هو المدرب ديالكم، بغيتو تلعبوا هي هذاك، ما بغيتوش تلعبوا سير في حالاتك، point barre. voilà فهمتيني؟ هادو اللي كاين دابا مرعودين دابا اللعابه دابا لعب بغى يلعب جا المدرب على كانتو يلعب معاه، ما جاش ما يتسوقش ليه. راك شتي اللقطة باش كان كيوريهم خونا التشكيلة التكتيك وكذا وخلاوهم مشاو ديال سميتو ديال سابينتو. ديال سابينتو هذاك مدرب واخا هكاك دابا فهمني، ولو ما مدرب ما والو، واخا مدرب ما والو، ولكن انت كلعاب راك salarié، خاصك ت respecter بعد داك لي ديالك. ما انت دير خدمتك، سمع التاكتيك، لعب بداك التاكتيك، هذاك التاكتيك ما يصدقش المدرب اللي غادي يتحاكم، ولكن voilà، ولكن هو عيان وانت غادي دير اللي في راسك ولا الزريبه، اسمح لي فهمتي، ما بقاتش فرقه ولا الزريبه كلها كيدير اللي بغا. بسبابو دابا، من سبابو الراجل تقصات، نقولوا تقصات واحد 80%. لا تقصات، نسى الجيش ما غاداش تضرب، الجيش ما غادرش سان داونز. عندك 5% ولا 1% ان الجيش تضرب سان داونز بواحد النتيجة وانت تربح ماني، خاصها تضربها بجوج وتضرب انت تربح بجوج. بقى لك هذا هو الامل، انه تربح بنتيجة وانت تربح بنتيجة وتدوس، هذا هو الامل الوحيد. واش طاري هنايا بقى الامل. mais بغض النظر على النتيجة ديال المقابلة، ما كنظن بان شبكات بين بزاف ديال المكتب مع المنخرطين مع الجمهور مع les anciens مع هذا هو الوضع اللي صعيب. وما عرفتش انا فوقاش الراجا غتخرج من هذا الوضع اللي هي فيه، لان à chaque fois حتى كان 2013 الراجا doublé finale ديال ال Coupe du Monde، من بعد الغراق المبين، نفس الفيلم العام اللي فات doublé، العام اللي من بعد منه الغراق. شنو الحاجة اللي كتلي ما بين هذيك ال doublé وال finale ديال la Coupe du Monde وهذه؟ هو بطريقة. شكرا. والمشاكل والصداع، افلام اللي ما بغاتش تسالي في الراس. راه بنادم ما يبقاش يكون عاطفي ولا عاطفة وداك الشيء. المدرب زعما رئيس مزيان كذا كذا، ولكن ملي كيمشي هذه معروفة عليه، كيمشي كيخلي موراه الغراق الشتات، بغيتي ولا كرهتي. بحال كنعيشوا copier-coller à chaque fois، نفس الفيلم، اعاده ديال نفس الفيلم، عاود نفس الفيلم. بحال الرجاء عاوتاني داو بطوله، بعد البطولة داروا demi-finale ديال ال Champions League، البطولة العربيه، دخلوا فلوس، غراق la chute. علاش؟ بالعكس. راه غير الفلوس ديال الموهوب خاصك normalement تحل بهم كاع المشاكل اللي عندك. موهوب، تخيل ما انت طالق موهوب. وطلقتي، نقولوا طلقتيه على ود الفلوس. دابا اسمعني، دابا المشكلة ما شديتي موهوب. دابا اسمعني، المشكلة ما شديتي موهوب، ما حليتي المشكل ديال الفلوس، فهمتيني؟ موهوب الدري عنده فرخ اصاحبي، فريخ ايكامان شا هو ايكامان شي ديال الجيش اصاحبي، نري ايكامان مشى فرقع من الرينجرز. دابا حنا قلنا الفلوس باش مشى. الواحد اللي كيعرف، شوف، الواحد اللي كيعرف يبيع ويشري اللي شفتو انا في كاع الرؤساء هو النصير. النصيري معروف، كيعرف يبيع ويشري، كيشري بوالو، كيبيع لك زبالة فلوس، بغيتي ولا كرهت كيديرها. ولكن مرة تيجي زبالة، تيجي، ولكن كيكوفري حد ديما راه كيبقى انسان، فهمتي؟ ولكن عمره ما عنده ال moins، ديما عنده ال plus، ديما رابح. غتشوف داكشي يدخل مع اللي خرج، كتلقاه ديما رابح، بغيتي ولا كرهتي. الواحد ديما وبين واحد بحال هاد النتائج اللي كيقعدوا بنادم بعد منك كيبازي عليها وكيزيد. الراجل une fois كتقعد وكدير الالقاب وكدير شي حاجة كتهبط وكتغرق. هذا هو علاش انا بغيت نفهم. انا كنظن بان كاين بزاف ديال المعطيات، ما يمكنش تجاوب على هذا السؤال ديال علاش زعما بجواب اللي هو مباشر، لان بزاف ديال المعطيات كتلعب في الامر هذا. الا غتجي غدير جرد ولا غدير شنو واقع في الموسم الرياضي الحالي، غتلقى بان الجزء الأسوأ اللي كان على مستوى ديال النتائج التقنية، والنتائج التقنية كتبنى على اختيارات، تبنات على اختيارات من البداية ديال الموسم خاطئه، النتائج هي كيحصل فيها فريق الرجاء الرياضي. اكثر من ذلك، من الوقت اللي كانت الامور يعني داخل فريق الرجاء الرياضي نقولوا plus ou moins الموسم الماضي فيها تضافر ديال الجهود، فيها الناس مضاربين باغيين يديو البطولة، كلشي كيعاون، يعني كتجي بعض القرارات. انا وياك هضرنا عليها مرة وجوج وثلاثة. الرجاء العام اللي فات كانت غاده وكتنتصر وكانت لاعبه على اللقبين وداك الشيء، وكنا كنقولوا راه الغرق جاي، عارفين هادشي اللي قلت لك. انا الوقيته اللي كانت الفرقة مقلعه، قليل الناس اللي كانوا كيشوفوا ال plan ديال المشاكل. علاش؟ حيت كلشي كيهمو غير النتيجة، فهمتيني؟ شوف دابا مثلا لابورتا منين دابا في البارسا، bien sûr ما كومباريش ما بينهم بجوج، ولكن في البارسا دابا منين ما قدرش يقيد اولمو نوضوها معاه وكذا، ومنين ربحات ضربات البارسا الريال، كلشي نسى المشكل ديال اولمو، كلشي ولا كيقول لك اولمو راه تقيد، اولمو قيد هو ما فهمتيش اخر سميتو شكون هو واحد اخر، طوريس، قال ما عرفتش لاعب طوريس، باو توريس، باولو فيكتور، يا ربي باولو فيكتور، باو فيكتور هذاك ال neuf. ولكن دابا كنحاول نشرح لك انه ديما حنايا كنخليو bien sûr المشكل une fois كتبان لينا شي résultat، فهمتيني؟ فهمت ان ال résultat كتكاموفلي على المشكل، كتخلي اي مشكل كما كان. مثلا بحال الرجاء كنا مضاربين، حكا خصها الجيش كذا مع تطوان، خص يتعادلوا، خصنا نضربوا الوداد كذا، ما قبل مع الحسنيه وكذا. المهم بعدا مع الوداد، بعدا فين كلاسيكو في تطوان تعادلوا، تطوان هما جابوا مع التعادل مع الجيش، حتى مع الحسنيه كانوا تعادلوا، حتى مع الحسنيه كانوا تعادلوا الجيش. الجيش كانوا ضيعوا النقاط في الاخر، كانوا هما الاولين، ومن بعد وكلشي كان كيديها غير في داك ال plan ديال حكا، فهمتيني؟ بشوية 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 تدات البطولة، ماشي عشان غادا تابع الجيش صراحة شوية كتسناو مع الدور، تلقاهم كتسناو مع الدور، جاو طاحوا. الراجل كانت bonne équipe، كان لعبوا كاملين واقفين، كتحس بهم واقفين كذا، حتى في الانتدابات راه هما اللي كاينين ديال دابا. هادشي كنحاول نشرح لك والشيء العادة حنا اللي كندويو عليه، انت اللي قلتي حكا كنفريخ وكذا، راه هذاك العام اللي فات tellement كان كيضيع بزاف، ما كانش مقنع. ولكن واحد الوقيته ملي قاد ال finish ديالو كان لا زعما قلت لك انا واحد الوقيته كنا كنقولوا هذاك دابا اللي كنتعفروا هذاك كنا فهمتي؟ هذاك. فهمتي دابا كتقولها العرايجي. على مستوى اي على مستوى حيت vraiment الراجل ما عندهاش السعود اصاحبي، راه ما عندهاش اصلا باش تعرف هاد الحاجة، الرجاء عمرها في style jeu ديالها عمرها ما كانت كتلعب بتسعود pur، تسعود نيشان، فهمتيني؟ كان la force ديالها ديما في داك العشرة les excentrés voilà، وكان ديما داك التسعود ديالها كيلعب تقريبا 9.5، فهمتيني؟ بحال كالسي ديال بنزيما هكذا. ولكن مؤخرا كانوا كيلعبوا مثلا بمالونغو، كانوا ولكن مالونغو عاوتاني ما تنساش ان مالونغو وكانوا جربوا حتى مع بورزوق وكذا. بورزوق راه ما كانش داك ال style ديال التسعود، حتى هو كان 9.5 وراه، ولكن زعما داك ال style زعما ديال اللعاب اللي كيلعب براسو. هادشي اللي حاول نشرح لك، حيت مالونغو ما كانش كيلعب برجليه، كان كيلعب براسو حتى برجليه. لا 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 ماشي كاين كيتير، ماشي كيتير، ماشي كيقلب بحال جيرو، كندوي بحال جيرو. شوف بحال هكاك. لا جيرو والله تيقلب. لا كندوي انا زعما اللي عنده رجل في راسو، يعني مالونغو تقول له تيريها برجليك ولا براسك يقول لك لا حط ليا في الراس، voilà فهمتيني؟ ولكن مالونغو عطيني لعاب واحد اخر قبل منه كيلعب داك ال style ما تلقاهش، حيت ديما حنايا ما كناش كنلعبوا اصلا كره في السماء، ديما عندنا ديك دقه دقه كنلعبوا كره في الارض كذا، فهمتي؟ يعني ما يصلحش لينا كاع اللعاب اللي غادي يبدا يشد كره في السماء. والعام اللي فات ما كانش عاوتاني عندنا تسعود، اذا الشيء تلقى كاع البيوتا مفرقين على بوغرين، على بوزوق، على النفاتي، فهمتيني؟ مفرقين البيوتا، ما عندناش داك التسعود اللي كيماركي، عندنا كلشي كيماركي، فهمتيني؟ من غير نقدر نقول لك المهم تقريبا انا التسعود اللي كان جاني حقيقي في الرجاء هو ياجور، زعما فهمتي؟ وتا ياجور كان كيخرج برا يا غد. شي كنقول لك، لا شوف الرجاء لما كنتيش رقيقي ما تلعبش، واخا تكون تسعود، الا ما كنتش رقيقي ما تلعبش. هذاك ال style jeu ديما ديال الرجاء ديال انا فوقاش انا عجبتني الرجاء، فوقاش تفرجت في الرجاء اول مرة راه ايامات بالاك، تعقل على بالاك؟ بالاك حقي voilà وحقي، فهمتيني؟ كان شو سميتو، كان احسن واحد لعب في الرجاء. لا تسنى لا غوميز، غوميز ديك واحد البيضة عاقل على ويل لاري، كان لابس الزرق وشعره ابيض ياك، ابيض فيه الصفر شوية. والله تا شوف، لا wait عندنا يوتيوب هنايا، عندنا يوتيوب. غوميز كتب هذاك بشي بون غوميز تخرج دا، بشي بون غوميز تخرج ديك كتجري. نديرو لا بشي بون نديرو لا هذاك هو هاي ديال هذا بشي بون. ويلي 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 الله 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 خشي عليه خشي. صافي شي سبيطار. شوف وعاقل على انا نعطيك البيو، انا نعطيك شي بيوت اللي ماركاوني. عندك هذا، عندك بيوت ديال الطير، بيوت ديال الطير كفره كفره. عرف اللي كل رجاوي طير ديربي. الى وحده كدوي على كاينين جوج، ولا راه كاينين جوج، كاين وحده مع بالقنت، ها هي هادي انا نشوف نعرف وحده هاي هادي بالضبط ديال القنت، باقي ديال القنت هدف لهدف على بعد 12 دقيقة. دي احسن وحده ماركاتني هادي عند بيت ديال الطير. نهاية المباراة يا ما تزروالي هنايا. هنا الاعادة ديال الشمس ولا بالعسريه. واش كي دايرها صاحبي؟ واعرة مباشرة في مرمى الحارس. واعرة كرتني ديال الكروس في المونديال راه بزاف اصاحبي. وعلى من؟ على العنكبوت الرتيده. لا ما رتيله ما والو، ما كيتحملوش والله، ما رتيله ما والو. هذاك اما خويا المية غير ما قول ما تحمص تحمص المية غير هو ديالها. المية غير ما كانش شي واحد خرج على المنتخب قد المية غير. المية غير mais غير كان كيشيروا عليه منين ما شيروا عليه كتخشق même ما بروسات. وفكرك واحد ال saison عاوتاني ديال سميتو مايكا، ديال مايكا. مايكا، saison مايكا، saison مايكا هذاك معروف saison مايكا. نفذ هو التماس الزرق. عند مروان زمامة الزرق في كانوا اتجاه لاعبين، اللاعب موديبا مايغا كان لاعب أو موديبو زمامه مايغا. عاود هاد الوقيته نقول لك واحد الحاجه، شي هاد الوقيته شوف، قول لي، يلا قول لي اللي قلتي. نقول لك هاد الوقيته كانت في احسن version ديال البطوله. شي دابا ماشي ياك هنا ما كانش احتراف. ما كانش. ما كانش احتراف، ما كانش الفار. ولكن ما كان كانوش كاميرات في التيرانات، ما كانوش طواليطات في التيرانات. كانت اخويا احسن كور كتلعب. عند اللاعب بوشعيب المباركي. هو الزلي مزيانه. وهدف تعادل. شوية النوع. هدف تعادل لفائدة فريق الرجاء، هدف جميل، هذا هو الواقع. كاين هدف coup franc ديال جميل الطير الاخر لفائدة دارت فريق عريضة وخرجات، ويلي هذيك حلوه، ديك الشتا مباشره، هذيك الشتا في ال terrain. والثاني عسى كاين شي بيوتا. السبيطار هذيك راه ما يمكنش داك البيت. عاوتاني 4-4 حضرت ليها كاملة انا في ال terrain. 4-4 في ال terrain. كنت في ال terrain. انا ما لقيتش ال ticket والو، ما لقيتش كاع، صافي ما قلتش بلاه، صافي وانا مشيت نتفرج في قهوه، ولكن راه كنت غنتسطى في القهوه. 4-4 كنت غنتسطى في القهوه. لا لا، كنت في ال terrain اخاي هذيك، لا. على مستوى ال litige. هو اللي فهمتي؟ كيخلقك في كلشي. ولكن حوايج اخرين اللي ما عندها علاقة ولا ماشي عندها علاقه، ولكن حوايج اخرين اللي عندها احسن ديربي. علاقة و4 ما هو 4 تقني اللي دابا حنا عاطي كنا مراوغة دائما ولا هذا المكتب تخربع. كنقولوا بانه في البداية ديال الموسم دار عمل كبير ومازال كنقولوها، ما نبخسوهمش الحق ديالهم ان 4 المليار كذا، ولكن في الشق ما هو مالي، litige اداري، ولكن اجي تشوف الشق التقني والاختيارات من الاول بدات أغلاط كارثية. ما يمكنش مدرب جتي في جوج المباريات جريتي عليه ورابح في العصبة جوج المباريات اهلك كنظن دور المجموعات، من بعد جيناني ثلاثة المباريات صراعات، ماشي جيناني لانه ضعيف او لا لانه ما بغاش يكمل كمدرب مساعد، لان صراعات بين اطياف ولا اطراف المكتب المسير، وحدين بنوانيس خصو يمشي، ووحدين الا مشى بنوانيس خاص يمشي الجناني. مصلحة الرجاء فين كاين فادي؟ ما كايناش. هذا الجناني جابوا عادل الباقيلي، حنا مضاربين مع عادل الباقيلي، بمعنى ديال plan. يلا. حسابات حسابات. حسابات، فهمتي، اللي كي assumer هو الفرقه. اللي جا من جهة عادل الباقيلي خصو يمشي في حاله، لان عادل الباقيلي بالنسبة لهم هو المسؤول على الفريق الاول. كيفاش يجي عادل الباقيلي اللي هو في الموسم الماضي ما كانش معنا في ال doublé ويبدا يحكم؟ هذاك الشيء الانانية والنفس داخله في ماشي هو الاساس، الاساس هو باقي اللي فاش جاب هاد سميتو سكيكو ولا سكيف سفيكو ولا شكي. كيكو علامات. هذا خلع ولا هذا. الاساس هو باقي اللي فاش جاب هاد سميتو سكيكو ولا سكيف سفيكو ولا شكيكو في جوج دورات صيفطوه. لا انا لأن كنتكلم الاختيار ديالو. دابا تخيب والله سفيكو هذا ولا سفيكو، ما عرفت دابا سميتو سفيكو، دابا بغا يخشي هاد سكيكو هادي، فهمتيني؟ على هو فين اللعيبات، هذا ميكروب اكبر ميكروب. والله زعما لهاد الدرجة هادي غير فهمتي. مكرم معروف مكرم. اللي كان بناو على الاختيار ديالو، ما تقولش لي حيت شخصي ما شخصي. وداد قحو كيموت على الود. كيموت على واحد الوقيته كان مطايف مع شو سميتو مول الزبل، قول لي عليه سميتو. مول الزبل ما عرفتش. صافي، بدراوي. كان ديما كيتحاشاو على الهضرة. قال لهم والبان من بعد شكون جابو صافي. غلط. نكمل لك. كاع داكشي اللي دايرو غلط. انا قلت لك الاختيار التقني، انا كنتكلم لوقيته درتي اختيار خاطئ، لوقيته اللي من بعد منه بغيتي تصلحو جيتي بديت لا باقي لي هو اللي جاب زفيكو، هاد الجناني هو جابو باقي لي، donc مشى فلان خص يمشي، لان لقيته اللي الناس كيقول لا خص على الاقل الجناني يكمل ويجي مدرب. الرئيس ما بغاش جاب سابينتو، اش بغيتي؟ لا ماشي الرئيس ما بغاش، راه هذيك الصراعات داخل سابينتو ما قبلش الجناني، وراه باقي لي هو اللي جاب سابينتو مع الرئيس مع كذا. نكمل. اذا هذوك الناس اللي كانوا كيقولوا الباقي لي ماشي هو اللي خصو يكون في هذيك البلاصة، هو اللي خرج على، عندهم الحق، لان كاع هذوك القرارات كلها اللي جات تقنية غلط. شكون جاب الجناني؟ باقيلي، وها هو دار ثلاثة الماتشات مزيانين وهادو كيقولوا يحيد الجناني. وراه حتى هما راه غالطين. علاش باقي ما كانش مخليوه؟ علاش الرئيس ما خلاش؟ الرئيس لان راك داخل المكتب كدير سميتو، كدير قرارات بناء على تصويت، بناء على شوف مشكل الرجاء هذا العام، مشكل الرجاء هذا العام ودابا انا قرارات تقنية. هذه يمكن احمد فيهم ما كيخلي حتى واحد يكمل هضرته. كيعصب هاد اللعبة. تقنية أنا شكون جاب جناني؟ ثلاثة ولا اربعة ديال الناس اللي نقدر نسميهم لك، فيه الرئيس مع باقيلي مع اسامة بطاش، ياك، اللي هو امين المال، وال clan الاخر فيه المكتب. تقريبا واحد السبعة ولا ثمانيه. Donc ملي غنجي ناخذ القرارات وغنطرح للتصويت، شكون اللي غادي يكون عنده قرار اللي هو؟ الرئيس خصو يمشي مع الجماعه، ما يمشيش مع جوج. شكون هو؟ الرئيس normalement، هادوك اللي بقاو اكثر من هادوك الجوج. ولكن بالنسبة هو مشى ليه مع صاحبه. هي بالنسبة لي الرئيس هو غرق. وانا معاك. ها هو غرق. بالنسبة لي الرئيس، بالنسبة ليه باقي اللي عطاه المسؤولية وكيتيق فيه ولا عنده بعلاقة من شحال هادي. ها النتيجه، ما كنقولش بالعكس. ولكن فهمتي؟ ملي اربعة ولا خمسة ولا سته. راه هادشي علاش انا يقولوا لك راه هاد القرارات راه غالطين، لا انت خليتي ولكن الجماعة هما ومشيتي كانوا معاهم. غالطين باش يقولوا جيناني يمشي في حاله. راه بجوج غالطين، هادو غالطين. دابا تلقى مشاكل، فهمتي، ما بين جوج د الناس، فهمتي، والنقابات، نقابة هنا ونقابة هنا، صافي كتشبك. كتشبك وفرقه دي حتى هي سير اخي يقطع ورقة وتتفرج وتعصب. هادو غالطين. سابينتو اللي ما بغاش الجناني، سابينتو قالوا لهم تجيب انا ما جناني، قال بغيتش لي نقول لا. لك داكشي اللي كتقول لي، قول لا، والله. وانت الله يهديك يا سي عادل، الله يهديك، الله يهديك يا سي عادل. بغيت نقول لك داكشي كتقول والله. كيطلعوا عليك انت من كطلع بيناتهم، طالع الناس. كيفاش تسنى؟ تجيب انا ما جناني، قال بغيتش لي نقول لا. لك داكشي اللي كتقول لي، قول لا، والله. وانت الله يهديك يا سي عادل، الله يهديك. دابا شنو كيهضر، كيقول لي قول والله. انا الله يهديك يا سي عادل. واش سابينتو قبل الجناني؟ اه قبل، كون قالوا لي غيبقى الجناني كون قبل. كون قالوا لي. واش سابينتو رفض؟ وسابينتو ما قالوش لي كاع راه عندنا شي واحد سميتو مساعد مدرب راه باقي معانا، باش تفهم عادل، والله يهديك. واحد حيت هو جاب staff ديالو. وحنت هو ماشي جاب staff ديالو، حنت هما ملي تخدات هاد القرارات بهذا الشكل خداو القرار ان الجناني يمشي. واحد مع ان الجناني كان كان باغي يدير adjoint في الاصل، ما حيت هو غير سلام مرض. ودابا انا كنقول لك هو مرض. كنقول لك مشى كنقول لك مرض. شكون قال لك ما بغيش؟ هو عنده contrat وما بغيش يدير adjoint. فهمتيني؟ وهو adjoint ماشي الجناني بعدا. وكان من بعد م proposer لا، عليه ما عرفتش. الاقتراح انه ممكن يكون مدير وقيلا رياضي، باقي ما- ولكن ال contrat اللي كانت عنده باقي بلا مساعد فرق. مدرب. السيد دار كان كيديروا بجوج. شهادة واش دابا هو مساعد مدرب ولا مدير رياضي؟ شنو كان عنده في مساعد ال contrat؟ مدرب. مزيان. مساعد هو مدرب. اللي كان في اللجنة التقنية اللي غتجيب المدرب. فمع باقي ومع الناس اللي دابا هو كانوا كان معاه. في اللجنة التقنية اللي غتجيب المدرب. مزيان. جابوا المدرب، خدم معاه هو. مزيان. مشى هو، جابوا المدرب الاخر، ياك؟ جابوا هذاك سابينتو. مزيان. من بعد سابينتو راك شتي شنو وقع، غيمشي، غيبقى، لا غيبقى، لا العرض. لا. الشرط الجزائي لا. Alors من البداية ديال العام والقرارات داكشي نقول لك، دابا ملي كيجي شي واحد يناقش مشكل ديال الرجاء، كيناقشوا في هذا العام في شنو كان في الاول كذا، راه مشكل كبار من هادشي بعيد. وعاد تجي كل لعاب وال rendement ديالو. شوف انا نعطيك اللعاب وال rendement ديالو، وعاد تزيد الانتقالات اللي داروا. انتقالات انك تجيب بيكورو، بيكورو راه ماشي فاشل شي حاجه، صفقة جد فاشله. انا راه كنت كنتفرج في ماتش ديال الجيش، راه الجيش لعب ب 12 ما لعبش ب 11. ديك الكره كطالب، كيش الكره كطالب، هذاك اللي مش لعاب ما والو، لاعب خصو يمشي في حالته من الباب الباب، مشيو يجروا عليه يلوحوا ليه حوايج في الزنقة. ما يجددش، ما يعاودش. زيد عندك داك العراسي، هذاك ما خصوش يلعب كاع في الراجا، داك العراسي ما خصوش يكون كاع في الراجا. زيد على شكون داك النجار دابا، داك اللاعب هذاك دايرين عليه واحد الهالة، لا هو لا الفردوسي بجوج جابوهم لا والو، كاين شي rendement ولا شي حاجة عطاتك. كاين عاوتاني داك سميتو مصيفطين لك مكازي اللي كان شاد لك المليان، مصيفطين لك بوزوق مشى بلا ريال بلا جوج، قيمة السوق هي مليار ونص مع جوج المليار، تربيق وصافي.